Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Étincelle physique-chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons la page 45. Je m'évalue. Nous avons deux questions. Je vérifie mes connaissances. Donc pour chaque ligne du tableau, indique là les bonnes réponses. Donc la première proposition, un gaz est expansible, compressible, inexpansible. Donc هنايا واش الغاز يعني قابل للتوسع، قابل للانضغاط، غير قابل للتوسع. Donc la bonne réponse عندنا elle est expansible et elle est compressible، قابل للتوسع والانضغاط. Donc la deuxième question, un gaz n'est pas deux. الغاز ما عندوش une forme propre, volume propre, pression propre. Donc, le gaz ما عندوش forme propre. Donc, c'est vrai. وما عندوش volume propre. يعني الفوليوم ديالو كيتغير suivant l'espace qu'on lui offert. بينما la pression عنده une pression propre. لأن la pression donc هنايا كذلك il n'a pas de pression propre. علاش؟ puisqu'il n'a pas un volume propre. إلا تغير le volume راه كتغير حتى لا بريسيون. حنا كنعرفوا بأن لا بريسيون إلي يعني متناسبة عكسيا مع لو فوليوم، وبالتالي il n'a pas de forme propre, ni de volume propre, ni de pression propre. Donc la troisième question, quand on augmente le volume، فاش كنزيدو في الفوليوم d'un gaz enfermé، يعني واحد الغاز enfermé، يعني في واحد لو بيستون، واحد السيرانغ مثلا، sa pression زدنا في الفوليوم، واش لا بريسيون غتزيد augmente ولا غادي تنقص ولا reste constante؟ bien sûr il diminue. علاش؟ لأن قلنا بأن لا بريسيون عكس لو فوليوم بالنسبة لأن غاز. دونك طون كو لا بريسيون زادت لو فوليوم diminue. هنايا في هاد الحالة لو فوليوم زاد لا بريسيون diminue والعكس صحيح. دونك quand on diminue le volume، إلا نقصنا من لو فوليوم d'un gaz enfermé، la pression شنو غادي يوقع ليها؟ la pression augmente. إنها تتناسب عكسيا مع لو فوليوم. la pression دائما عكس لو فوليوم. إلا زاد هذا كينقص هذا، نقص هذا كيزيد هذا. دونك فوالا بالنسبة للبريمي كيسيون. غنمشيو لو دوزيام. je vérifie mon savoir-faire. Pour chaque ligne du tableau, indique le contenu ou bien les contenus convenables. دونك غادي نقراو هاد لي زينونسي ونشوفوا شكون من هادو اللي كتعبر على هذا. pour une même quantité d'air، إلا خدينا نفس الكمية ديال الهواء، dans quel cas la pression exercée par l'air est la plus grande. إذا هنا عندنا نفس الكمية في هذا لي سورانغ، شكون هي الحالة اللي لا بريسيون فيها كبيرة؟ دونك فاش كيكون لو فوليوم صغير. دونك هادي لأن بلوس كنصغرو لو فوليوم، لأن عندنا لا ميم كونتيتي. هنايا عندنا الكونتيتي كبيرة، هنا ناقصة شوية، هنا ناقصة بزاف. إذا هنا غتلقى لا بريسيون، هنا غادي نحسو بأن الهواء بغى يخرج من، بغى كيضغط على الأصبع، كاين واحد لا بريسيون كيدير يطبقها هاد الهواء. هنا لا، هنا ما غاديش يكون التأثير على الأصبع بزاف، ستادير كاينه لا بريسيون ناقصة هنا وهنا أقل وهنا بزاف. دونك سيزيامون، lequel des appareils est utilisé pour mesurer la pression atmosphérique. إذا شكون في هاد الأجهزة اللي كيعطينا نقيسو لا بريسيون اتموسفيريك؟ دونك بيان سور عندنا هذا ديجا شفناه بطبيعة الحال في التعلمات، وشفنا عنده جوج ديال لي زيكوي، وزائد انه لا بريسيون فيه كتوصل ل 1013. حنا كنعرفوا بان 1013 هيكتو باسكال هي لا بريسيون نورمال. هادو دونك ما فيهمش سميتو، ما فيهمش لا يعني هاد القيم هادي اللي كاينه في هاد الجهاز هذا، وبالتالي هذا هو الانسترومون ولا لاباري كون نيتيليز بور mesurer la pression atmosphérique.
La septième question indique le cas où l'air dans la seringue n'est pas ni comprimé ni détendu. إذا في أي حالة الهواء اللي متواجد في هذا السرنج ما هو مضغوط وما هو موسع، يعني ما وسعناه ما ضغطنا عليه. إذا في أي حالة بيان سور ليطا نورمال هي هذه، وهي باينة في السرنج، ولكن نورمالمون كان عليهم ما يبينولناش من السرنج. هنايا مضغوط، داكشي لا بريسيون طلعات، حيت قلنا قبيله الا نقصنا من الفوليم لا بريسيون كتطلع. هنا هابط، علاش لا بريسيون طايحه؟ علاش؟ لان درنا التوسع. هنا نورمال، وبالتالي هنا ني كومبريمي ني ديتوندو، وهذه هي لا بريسيون نورمال نتاع الهواء. Voilà, c'est la fin de la page. La prochaine fois, on va voir les exercices de je m'entraîne dans la page 46.